طيب علي يومين. السلام عليكم. هلا هلا بالشباب. هلا عمي، هلا بك. بشر، هاي الصوبه مالتنا سويتها لو ما سويتها؟ شلون عمي؟ هاي الصوبه مالتنا سويتها لو ما سويتها؟ هي هاي الكم؟ اي نعم. اي عمي سويتها و35000 سعرها. عمي دير بالك عليه، والله هواي 35. اي والله يا عمي تصليحها شلون 35. بهذله وما عندنا فلوس. يا عمي شو اسوي لك، تصليحها 35. يلا عم والله هاي 35 الف. اي عمي ها. والله اشتغلنا، خلينا نشوفه. اي عمي صار الدلل الدلل، انا من اقول لك تشتغل يعني تشتغل. ما يخالف، بس احنا ليش نروح هناك البيت طبعا ما نشتغل. اي عمي هاي اشتغلت بس هي بقول لك شو هالدخن. عمي شوية قبت هي بعد. لقيتنا عمي معود. هي قبت عمي، اقف اقف اقف. هو هذا الصيني. اعطيها شلون ما كان، اعطيها هاي شلون ما كان، طفي طفي يلا. عمي هو صيني هيك احترق، شو اسوي له؟ ها عمي ها. على ابويا حتى طلعت. اقف عمي اقف اقف عمي اقف خلي فاهم، اقف خلي فاهم عمي اقف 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 عمي اقف. لا خلي فاهم عمي، خلي فاهم عمي اقف. نتفاهم مو نتفاهم؟ نتفاهم. اي عمي اقف. تعطيني صلابة محروقة؟ صلابة محروقة؟ اقسم جدا وين اليوم احرقك، اقف الحرقة وش هذول؟ حرقك اليوم، حرقك. اقف عمي حرقك، حرق اليوم. اليوم اليوم احرقك. يلا شدنا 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 اترك. لحقوني يا معودين لحقوني. روح لمالك، روح تاك طبو.